التليفون ذهب. انا بركي واقيلا ما بقيتش نشوف. ايوب راه شغال في غادي يركب عليه دابا نبيعو ونشريو غادي يركب. ها هو راه او خمسة. يلا خرج حي وباش كيصبح 5 ديال الملايين حاليا اللي معطيه المليح كاين تبارك الله. 10 الملايين اخي ايوب الله يسهل عليك. ايوب راه مالو، ايوب راه خويا مالو يستاهل كل خير. شحال الرئيس؟ هذا ذوقه لا ما عنده. وهذاك؟ عنده الشروط، الشروط هذا فيه شروط. شحال عطاوك تما الرئيس؟ انا عطاونا 3 الملايين. اللي هي ثابتة صحيحه. تنقول لهم 30 مليون. صحيحه يا مالها. مرحبا مرحبا. اجي لهنا. لا امشي هون. وافتح وافتح. خليها طلعت خليها طلعت. وافتح. لا سير على سيمان. لا هذا ما عندوش، هذاك عنده الورقة. دوروا لنا شوية البدر، دور ذاك العود شوية. كاينه 48000 في الدار، هنا كاينه 3 الملايين ولا 30، زدنا صفر درنا 30. كما كيسمعوا 8 الملايين و40 معطيه في الدار، الرحبه معطيه 3 ديال الملايين. دوزت كلمة بغيتي تشكيمه وغتمشي بحالك. الا قال لك عطينا الفلوس راه ردي فوكي. ما كاينش فلوس هنا، ما كاينش فلوس مرة. مرحبا زيد كاينش فلوس. عطينا 300 دابا مليون ونص. الصلاح اخويا حميد. وما كاينش فلوس عباد الله. كاينه 8 ملايين و40000 في الدار، ولا في الدار. ترى 60 مليون هنا راه عطاوناها 3. وانا ما بنتي جوال مرضي هاي. هذه يلاه وني راه محطة اعلان. قيس اخويا قيس. سي قيس عندك. لا هاني راه البال راه البال. كما كتشوفوا هذا الخير هذا اللي قدامنا 4 ديال الملايين اللي معطيه حاليا في الرحبه و8 الملايين و40 اللي معطيه في الدار. عاود ما شاء الله. هذا مليون ايوا تيجيو الناس يقول لكم 5 4. راه غنهرسوا معكم حلاب كاين اضرب. كاين مليون ونص قلنا 3 مقابل غنزيد الدرهم. انا موجود. هضر معنا اصاحبي دابا. كلشي ديالك ايوب كلشي ديالك. صلي على النبي. 320. صلي على النبي صلي على النبي. كلشي ديالك. تبيع وتشري معاك. واسمع ايوب تبيع وتشري وحيدوك 20000. وني راه داك الشيء راه مغيز. 320. تيشطح تيشقى. والله الا كيشقى راه والله. المهم تي سعيد كلشي ديالك خايب. تما غنحط لك في الربا. كرافاطانيش الرخصة السياقه كلشي. تمشي معنقر والله تمشي معنقر. كان ما بنديهاش. ما بنديهاش هذا. انا نخرج والله تنخرج راه. هذا 28000 اللي عطاونا. زيرو درهم لا. درهم لا. لا يغبالكش. شوف الحسناويه الا شدت مليون ولا جوج راه ما والدها الخلع. تنهضر معاك. ما مربيش على الفلوس. وشكون خرج كلمة الشوا؟ شكون خرجها؟ هو التيك توك. شكون تياكل الشوا؟ وراه هي ما طيش فلوس مرة. اشقى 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 اشقى. هاد الخير هذا اللي يلاه دخل. عشرين معايا خويا. شوف والعربي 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 اخويا 5 و6 ما عندي. كما كتسمع يمكن 3 ملايين ونص اللي معطيه. على خويا العربي العربي. اجي شوف واحد الدقيقة الله يحفظك. بلاتي عاطيك توك. حميد مازال ما تبت حتى حاجة. فيها وسيلة ديال المعقول مازال ما كاينش. 3 المعقول 6 ما نبيعش ديك الهضرة. ما تضيعش معايا الوقت. سير اخويا ما نداويش معاك الوقت. سير سير. ها هو التيك توك. هو العربي هو العربي. هو العربي. واش عطينا حميد دابا؟ انا خويا 3 ولا او 5. يلا خرج حي. كما كيسمع 5 ديال الملايين حاليا اللي معطيه المليح كاين تبارك الله. كاين وكانت الورقة الورقة راه 30 مليون. حياني يرحم بوه الورقة نور لهنا خيرات. كما كنشوف مازال لحد الان كيتفاهموا الله يسخر لهم. 5 ديال الملايين. انت عارف العود، انت ولد الدار، انت ولد الدار عارف العود، ولكن اللي عارف هادو ما شعبر ما والو، بيعوا وشروا خلي لهم هما يعبروا الراس. كما كيسمعوا 5 ديال الملايين اللي عاطين 10 ديال الملايين البيع ديالو. عاطين 5.5 10 الملايين قطعوه صاحبك زروال. ديالو ديال العربي ديالو. لا ما عندوش كارت. كما كتشوف معنا العود تبارك الله صلى الله عليه وسلم. عشرة الملايين اخي ايوب، الله يسهل عليك. ايوب راه قالوا ايوب راه خويا ما يستاهل كل خير. 10 الملايين اخي عاود شوف، سول عليه السوق كاملة وسول عليه تمور كاملة يقول لك تعاود جميع الشروط، جميع الشروط، الناس اللي عارفه تركب به. 10 الملايين. ايوب راه خونا ايوب. والعربي قدام ايوب خليه يمشي قدام ايوب والله ما في ايوب. 10 الملايين اخي، 10 الملايين. وسير ايوب. شوف اسمع، شوف الفلوس، ما تهضرش على الفلوس ايوب، ما تهضرش على الفلوس. 10 الملايين. شوف اسمع، 10 الملايين العاود. خاصك تضرب واحد القضية، انا راه نرجع للدار، نرجع للدار خاصني اسمع، نرجع للدار خاصني ندي الوالد دولي بران معايا عند ديالي، نهضر معاك، ما ناقصني نشريها لي نديها. مشى نشوف. حركنا نشوف. والتزويد ديال العود شوف معايا وخرج نعبر معاك. عبر خلص. ما قالك والو. مشي نعبر معاك وخلصني. ما قالك والو. ركب مفتح، ركب عليه قال لك بيع وشري معايا، وركب عليه دري عنده 10 سنين. هذا شارع اخي ايوب 10 الملايين قطع الاخ. كما سمعنا 10 ديال الملايين البيع ديالو. العود كتشوفوه هو هذا تبارك الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا مرحبا. اجي لهنا. لا امشوا هون. وافتح وافتح، خليها تلعب، خليها تلعب، وافتح. اجي العود كلشي ديالكم، تعالوا مرحبا. والله تستاهلي. انا نجي اجي خفت. دابا نمشي مع الناس. اجي فين واحد؟ الا كنتي قريب في البلاد ولا شي حاجة ما كاين حتى مشكل. زيد هداك هداك هداك. ويلي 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 تي مشي ديال الرباط عندكم، ما نهضرش هضره. يه يه الحسن لا يعجل هو. زيد اسمع. ايوا وانت قلقتي حميد الرباط عندك. كلشي خارج، كلشي يا صاحبي. زيد حميد اش عاطينك هنا؟ 300,000. 300,000 مليون ونص اللي كتسمعوا هنا. والله تتصنت، خصك تصنت. 1.5 مليون، 1.5 مليون، 1.5 مليون اللي كاين، لا غلا لا مسكين. نشوفوا الخيرات هذا وحميد مليح كاين تبارك الله. تبارك الله كما كتشوفوا الرخصة كاينه الرخصة، ما عارفينش نهضروا حنا قرد كريز. هضر مع من ما عجبك. قرد كريز اخويا، قرد كريز عندنا مع الغرباوي مع من داوي. كما كتشوفوا معنا خيرات. عندنا التيفا، عندنا الشوكة ورا سير، عندنا الشوكة في المدينة. ماشي اش داير في السن ديالو اخويا هذا؟ هذا جاي طالع عجبو. اللي مليح؟ 8 سنين وقع. 8 سنين عنده كما سمعتوا معنا ديال الله، جاي في جمهور جديد اللي من ليه 8 سنين اللي عنده خيرات ديال الله تبارك الله. صلى على النبي. المليح كاين. هايا واش تراسكو والله تنحب. شحال الرئيس؟ هذا عنده ورقة. لا ما عنده. وهذاك؟ عنده الشروط، الشروط هذا فيه شروط. شحال عطاوك تما الرئيس؟ احنا عطاونا 3 الملايين. اللي هي ثابتة صحيحه. تنقول لهم 30 مليون. صحيحه عاوتاني 30 مليون. مالها؟ القصة الله مالها. عاود لا الرخصة، نبيعوك الرخصة، نبيعوك والتزكى فتح. عطيك شي حاجة حميد ولا؟ كلشي ديال الله، كلشي ديال الله. يعني راه مرة مليح. مليح راه كاين تبارك الله. مليح راه كاين. زيد ال terrain وكلشي الشروط. فلوس الدار. ولا سيدي فلوس الدار، فلوس الدار. زيد شوية. هربوا. كما كتشوفوا معنا خيرات تبارك الله. اسمع لي والحاج، والحاج تكلم حميد، والحاج ويا جي راه شاد مولاي. شنو غتقول دابا؟ خويا الشروط كاينه، دوي هضر. شحال عطاوك؟ عطاونا 320. هي كاينه البلاد بعدا خزازنا، خزازنا ديالنا لا عمرها دار. الموسم فات ولا باقي؟ ما تنعرفوش الموسم. ما كاين حتى مشكل، دوي هضر. الله يسخر. لا مازال كلشي ديالك. انت بغيتي تهدى. الله يربحك 3 المليون. ماشي ديالو، ماشي ديالو. انتوما راه ماشي ديالو. جري هات الراس في السماء. نقطعك من فوق العودة ديك الساعة. يوسف خويا بخير، صحة مزيان الله يحفظك. كما كتسمعوا 11000 درهم اللي معطيه حاليا في الجدع. قطعتو بجوج ملايين. خوان مقطوع العود بجوج ملايين. لا داك صاحب على المشكل. غالي الله يربح طيبي. خاصنا لي حتى حاجة قلنا لي صوبان. اسمع هنا ما السلام عليكم. هذاك لا يحفظك الله ينورك امين. السلام عليكم. خوش جدع تبارك الله. الله بدا كيكسر 11000 درهم اللي معطيه، مقطوع ب 20000 درهم، جوج ديال الملايين البيع ديالو ان شاء الله. الله يسخر لهم.